السلام عليكم، نتمنى انكم بخير. هذه تتم لا فيديو اللي درت اخر مره اللي فيها كيفاش يمكن تخدم من دارك. هذا احد المواقع اللي هضرنا عليه اخر مره، وغادي نوريكم مرحله بمرحله كيفاش يمكن لكم تقيدوا وكيفاش يمكن لكم تحطوا السيرفيس ديالكم في هذا الموقع هذا. اولا تدخل الموقع كما تشوف هنايا تطلع لك دو سيت فاصون هنا كتيبان تلقى فيه find the perfect freelance service for your business. قلبت واش كاينه لا بوسيبيليتي دو ترافاي اون فرونسي، دونك مالوغوزمون ما كايناش، يعني كاين فاش تشوالسيغ لا لونغ كاين انجليش دوتش اسبانيول، يعني 3 لونغ وما كايناش لا لونغ فرونسيز. دونك هو ديديي بور لي بيرسون اللي عندهم او موان دي نوسيون في لونغلي، والتالي ما عندهمش يمكن لهم بيان سور يتبعوا هاد التعليمات اللي غادي نقول، ولا في نفس الوقت يستعنوا بشي صديق تعرف المونغلي وبروبوزيو دي سيرفيس اللي يمكن اي واحد باي لغه يقترحهم. اون فوا تدخل تجي جوين، يعني بغيتي تتبعوا وتجي كونتينيو ويز فيسبوك، ولا تقيد بالايميل ديالك، يعني عندك لو شوا اما بفيسبوك اما بهذاك، يعني تانسكريفا في الموقع باش تبدا اما تشري لي سيرفيس من الناس اللي مقترحين لي سيرفيس ديالهم هنا، ولا تبيع لي سيرفيس ديالك. اون فوا غادي تكونوا كملتوا التسجيل غادي تطلع لكم لاباج بحال هادي. انا ديجا كان عندي ان كونت، دونك اون فوا في هاد لاباج هادي تنكليكيو على سويتش تو سيلين، تكليكي عليها دونك تطلع لكم لاباج هادي فيها كاع داكشي اللي كاين. غادي تمشيو للشير يور جيكس، غادي تكليكيو عليها. اون فوا غادي تكليكيو عليها غادي تطلع لكم هاد لاباج هادي اللي فيها درافت اكتيف جيكس بوست اكسيتيرا، وغادي ديروا كرييت ا نيو جيك. اون فوا غادي تكليكيو عليها غادي يطلع لكم اون اوتر باج اللي في لاكيل خصكم ديروا ان تيتر السيرفيس اللي بغيتو تبروبوزيو بيان سور او كليون اللي تيفيزيتو بيان سور لو سيت، وبتختاروا لا كاتيجوري بيان سور دو جيك، يعني واش جرافيك ديزاين، ديجيتال ماركتينغ، فيديو انيميشن، ولا بروغرامين، ولا بيزنس، ولا لايف ستايل. سا ديبون على انت السيرفيس اش من كاتيجوري فاش كاين. سيرش تاجز هما لي تاغ اللي خصك دير، هما دي كي ووردز اللي تيعاونوا باش انه يتاندكسا بيان سور لو جيك ديالك في الموتور دو ريشيرش نتاع بيان سور فايفر. Une fois bien sûr que vous aurez bien sûr fini le truc, تدير save and continue. ولكن غادي ندير معكم تجربه دابا نتاع واحد الكيك اللي غادي ناجوتي انا هكاك، يعني الياتوارمون، يعني باش نحط شي حاجه وباش تبعوا معايا كاع لي زطاب كاملين. بغيت نعاود نذكركم بان الرابط نتاع الموقع راه كاين في لا ديسكريبسيون، زعما بالنسبه للناس اللي بيمشيو ليه دابا اكطويلمون ويتبعوا معايا لي زيتاب. المهم سوبوزون مثلا انا مثلا تنلعب لا غيتار مزيان وبغيت نعلم الناس كيفاش يلعبوا لا غيتار، يعني اش بغيت نكتب هنايا I will teach you how to play guitar. La catégorie bien sûr il y a music and audio no lifestyle، حيت ما داخل حيت music and audio خصك تكون انت تتصاوب تبرودويزي د لا ميوزيك وتبيعها للناس دي فيديو ولا شي حاجه. هذا هو الفرق بينها وبين اللايف ستايل. اون فوا تختار اللايف ستايل بيان سور غادي تسيليكت السب كاتيجوري. هنا نمشي لارت اند كرافت، هنا سيرش تاغز. كما شرحت لكم قبيله السيرش تاغز هما لي تاغز اللي تستعملهم باش ان الجيك ديالك يتريفيرونسا مزيان في الموتور دو ريشيرش نتاع فايفر. يعني دونك اش يمكن ليا ندير guitar course learn guitar. المهم كاع اي كيورد بان لك راه تري امبورطون انك تحطو عادي ديرو هنايا. اون فوا كون اون غيفيني بيان سور هاد ليطاب هادي غادي نكليكيو على سيف اند كونتينيو. كما تشوفوا هنايا هادي هي ليطاب 2 فيها تدير بيان سور name of the package، يعني اش بتسمي course ultimate guitar course for beginners. لا ultimate guitar course description and I will send you a video with instructions and how to play guitar. guitar at home. delivery time يعني تكون شحال الوقت باش توصلوا لا فيديو تصيفط عليهم، يعني one day. select revision يعني الا ما وصلهمش، يعني شحال مره يقول لك راه ما عجبتنيش هذا، يعني في لو كا ديال الفيديو ما كاينش هذا لو كا، بغيف زيرو. برايس يعني هنا تحت لو بري $5 ولا شحال بغيتي باش تبيع لا فيديو
الاخرى واش كاين اكسترا فاست ديليفري واش الا كان سيرفيس بيان سور كي برون دو طون اللي هذاك السيرفيس ديالك ياخذ دو طون انت دير اكسترا فاست ديليفري سينو ما كاينش سي لو كان بيان سور ديال الفيديو اللي كتعطيها لهم اللي بيشرو 10 دولار دير شيبين اكسترا فيزيكال شيبين هذاك ما كاينش يعني حتى انا مانيش تبيع لهم شي بي في دي تاع بارسي بيان سور بصات لهم الدي في دي ديالك اون فوا كو فيني هاد ليطاب هادي تمشيو للسيف اند كونتينيو اكان كليكيو هنا اون ديسكريبسيون بريف نتاع الجيك ديالك يعني نتاع لو سيرفيس ديالك يعني بتقول I will teach you how to play guitar in an easy way. Bref, une description bref courte. maintenant frequently asked questions هذه الا بتزيد لي كيسيون مثلا تيقول لك واحد مثلا تيقول لك واش بتوصلني لا فيديو ولا بتوصلني معاه شي حاجه تقول لهم هنايا تزيد لا كويشن will I receive just video بتقول له yes you will receive a video ouais bref j'ai pour aller plus vite une fois bien sûr il a بتزيد شي حاجه اخرى une autre question that add frequently asked question هنايا to save and continue again باش تدوز ليطاب سويفون هاد ليطاب هادي حتى هي تري امبورطونت هي ليطاب الا كان عندك شي حاجه ضروري يعطيها لك مثلا داك اللي بغى يشري من عندك لو سيرفيس في لو كا ديالنا ما كاينش اللي بغى يشري فيديو بيان سور اللي فيها لي انستركسيون في داك لو كا مثلا كان شي واحد بغى يصاوب مثلا نقولوا سيت ويب ولا لوغو ولا شي حاجه ولا بغى يدير استراتيجي ماركتينغ اكسيتيرا بغى يدير شي حاجه من داكشي تطلب منه عافاك عطيني مثلا البيزنس بلان ديالك باش نفهم كيفاش يمكن نصاوب استراتيجي ماركتينغ ويب ولا شي حاجه ولا كان مثلا بغى يصاوب اللوغو بيقول شنو هما لي كولور ديال دو بريفيرونس شنو هما واش عندك دي لوغو اللي عندك ريفيرونس اللي يمكن نستدل بهم باش انا نصاوب لك شي حاجه اون فوا تكتب اش بغيتي منه يعني طنطن ما عرفتش نكتبو من بغا حيت هنا ما عندناش شي حاجه هنايا تدير اد الكا ديالنا ما كاين والو حيت هنايا بتبيع فيديو تو كور هاد سيف اند كونتينيو هنايا خصك اتليست وان يعني تقول شي حاجه من بريف كيفاش نعمرو اد تا سيف اند كونتينيو هذه هي المرحله الاخيره قبل ما نلونسيو الجيك ديالنا سور فايفر اش دير فيها تابلودي بيان سور لا فيديو ليماج ديالك ولا فيديو ديالك اللي بتحط يعني تدير بروز وتجبدها من البلاصه اللي بغيتي انا في لوكا ديالي غادي تهدي تحط المره الثانيه جيك فيديو الا عندك الفيديو جبدها وتا هي حطها الا كان عندك بي دي اف اللي بتدير اكومبانيون هادشي اون فوا فيني بيان سور هادشي تدير بيان سور كيما توجور سيف اند كونتينيو كملنا يعني almost there let's publish your gig and get some buyers rolling in تدير publish your gig هذه ليطاب الاخرى تيقول لك بارطاجي بيان سور الجيك ديالك في السوشيال ميديا فيسبوك تويتر ولا لينكدين ولا في اي قنت بغيتي ولا دير لي كاع بروموشن فيسبوك باش تجيب دي كليون اكسيتيرا المهم هادو هما لي زيتاب ا سويفر afin bien sûr de publier le service ديالك sur Fiverr نتمنى ان هاد لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم وتعلمتوا فيها بزاف د الحوايج ولا عندكم اسئله اخرين ولا اي حاجه ما تنساوش حطوهم في التعليقات ديالي وعادي نجاوبكم ان شاء الله باذن الله على اي حاجه حصلتوا فيها والى حلقه مقبله ان شاء الله باذن الله.